غضب الله أو لعنة السماء. قال الله تعالى: فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. الله حط قوانين وسنن لهذه منطقة القطبين بلاصة باردة حتى الموت، ومنطقة الاستواء بلاصة عامرة بالغابات والشتاء على طول العام، وكاين مناطق صحراوية جافة قاحلة، وكاين خطوط معروفة وعارفينها العلماء هي خطوط الفوالق الزلزالية اللي منها جا زلزال الحوز. الله عز وجل ماشي ضعيف باش يبدل من السنن والقوانين الارض باش يامن الانسان ولا يكفر. المقصود هنا ان القطب الشمالي وخا يكون فيه ابليس ولا نبي غيبقى بارد، ما غيتبدلش المناخ ديالو على حساب اللي ساكن فيه. وحتى في المناخ الصحراوي، ونزيدك جبل عرفه اطهر جبل في العالم وكله قاحل ما فيش شجرة، والعكس جبال الألب كلها غابات وانهار. بلا ما ندخلوا الله والغضب ديالو في هادشي، غادي ندوي على اخر حاجة هي ليلى عبد اللطيف وعلى الناس اللي تيتيقوا. اول حاجة حرام تيقها بصفتك مسلم، لان الدين كيحرم هادشي، وعيب بصفتك ملحد او علماني اللي كيامن بالسببيه. هاد السيدة تدير مئات ديال التوقعات باش يلا يخرج لها.